المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليماً مزيداً إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الأحبة، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. الموضوع الذي أو الآية التي نتناولها في هذه الليلة ونعيش في ظلها وظلالها هي قوله تبارك وتعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. ويخطئ الإنسان خطأ جسيما في حق كتاب ربه ثم في حق نفسه عندما يتعامل مع هذا القرآن كتعامله مع أي كتاب عابر في حياته، فلا يقف معه تكراراً ومراراً، ولا يعيش دروسه، ولا يتفكر فيه، ولا يتدبر. وهؤلاء قد عاتبهم الله عز وجل في القرآن، أولئك الذين لا يتدبرون القرآن، ووصفهم بأن قلوبهم مغلقة وقلوبهم مقفلة، كونهم لا يتدبرون ولا يتأملون ولا يعيشون مع هذا القرآن. وقال الرسول: يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وهجر القرآن كما يعلم الجميع أنه 3 مراتب: هجره بالكلية، لا يقرأ ولا يتدبر، وهجر قراءته، هذه المرتبة الثانية، والمرتبة الثالثة هجر تدبره. وأحسب أننا نعيش خللاً في المرتبة الثالثة، أعني هجر كتاب الله عز وجل تدبراً. وإلا فكثير منا يختمون كتاب الله عز وجل، لهم ختمات ربما يومية، ولهم ختمات ربما أسبوعية، ولهم ختمات ربما شهرية، لكنك عندما تجلس مع هؤلاء لتنظر بماذا خرجوا من هذا القرآن من فهم وتصور ومنهج حياة، لا يكاد يخرج بشيء، لأن المسألة عنده لا تعدو أن يبدأ من الفاتحة وينتهي بالناس. ولا شك أن الله عز وجل لم ينزل القرآن لأجل هذا. ولذلك نحن في هذا الزمن نعيش مرحلة عسيرة بكل ما تعنيه الكلمة، مرحلة حرب على الإسلام والمسلمين، مرحلة تشويه لمنهج الله عز وجل الحق، مرحلة التشكيك في الثوابت والمسلمات، فتنة ليس لها من دون الله عز وجل كاشفة. هذا الحال الذي تعيشه أمة الإسلام في كل مكان يحتاج الإنسان معه إلى أن يبحث عن المخرج ويتلمس دروبه، وإن لم يكن المخرج والدروب في كتاب الله عز وجل فلا أدري أين تكون. وربما تجد أن كثيراً من الناس يبحثون عن حلول لكثير من المشاكل التي تعترض حياتهم، أو تعترض معتقدهم، أو تعترض منهجهم، أو تعترض تصورهم، أو تعترض حتى قلوبهم. ربما يبحثون في أماكن مختلفة، وعند فلان وعند فلان وعلى لسان فلان، ولا يخطر في بالهم أن يبحثوا في كتاب الله عز وجل. وهذا من الشقاء، وهذا من الشقاء والبعد والهجر لكتاب الله عز وجل. وعليه أيها الإخوة، فإنا نريد هذه الليلة أن نقف مع آية في كتاب الله عز وجل ترسم لنا منهج حياة إلى أن نلقاه.
ألا وهي قوله تبارك وتعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. غير أن لا يمكن أن نفصل هذه الآية عن السياق الذي وردت فيه، فإذا أردنا أن نتحدث عن هذه الآية لا بد أن نتحدث عن السياق الذي وردت فيه. هذه الآيات وردت في آخر سورة الحجر، فالله عز وجل يقول: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. فاصدع، لو تأملت فيها وتدبرت، كلمة فيها قوة. فاصدع، حتى ربما لو نزلت على حجر صلب لصدعته. فاصدع، هذا القوة التي تستمدها هذه الكلمة إنما استمدتها أو استمدته من الحق، فالحق له قوة وله غلبة وله شأن في القلوب وفي النفوس متى آمن به الإنسان واعتقده اعتقادا لا شك فيه. ولذا قال الله عز وجل: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. هكذا يفعل الحق في الباطل. فالله عز وجل عندما يأمر النبي صلى الله عليه وسلم بالصدع فذلك لأنه يصدع بالحق الذي ينبغي أن يكون له العلو وله الشأن وله الظهور في واقع الناس مهما كانت العقبات التي تعترضه. قال: فاصدع بما تؤمر. والمشركين هؤلاء الذين يقفون أمام هذا الحق ويضللون الناس فيه ويغبشون عليه ويلبسون عليه ويقتلون أصحابه ويشردونهم ويهجرونهم إلى كل مكان، قالوا: أعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين. إنا كفيناك المستهزئين. من هم هؤلاء المستهزئون؟ قال: الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. سوف يعلمون هذه يا إخوة هي في الحقيقة تتكئ على رصيد إيماني عند الإنسان، فإنها كلمة قالها الله، وإذا قال الله فسوف يعلمون فوربي بأنهم سوف يعلمون. ولقد علموا هذا في الدنيا قبل الآخرة، ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر. وحصل هذا. ثم قال بعد ذلك: ولقد نعلم. هذا توصيف لحاله صلى الله عليه وسلم مع المشركين، مع التكذيب، مع الاستهزاء، مع السخرية، مع الجحود، مع مواجهة الحق، مع قتل أصحابه صلى الله عليه وسلم، مع تشريدهم، مع تفقيرهم. قال: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. إذن فالله عز وجل مطلع على كل شيء يحصل في هذا الواقع، مطلع على أحواله صلى الله عليه وسلم، مطلع على أحوال هؤلاء الكفار والمشركين، مطلع على كل مكائدهم ومكرهم وخبثهم ومخادعتهم وكيدهم بالليل والنهار. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. العلاج قال: فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. هذه الآية أيها الإخوة وهذه الآيات توقفون على 3 أصول ينبغي أن نفهمها وأن نستوعبها من خلال هذه الآيات. الأصل الأول هو بيان الطبيعة البشرية والتنبيه إلى ما قد يعتريها وما قد يصيبها من بأس وأذى وبلاء بسبب تكذيب هذا الحق. الأصل الثاني الذي ينبغي أن يتنبه له الإنسان من خلال هذه الآيات هو أن الله كشف عن أقصر الطرق وأيسرها للنجاح من هذه الأدواء وهذه البلايا التي قد تصيب قلب الإنسان وفكره وعقله فتشغله. الأصل الثالث التوكيد والتأكيد على الواجب المستمر
الذي لا يجوز للعبد أن ينفك منه أو ينقطع عنه بأي حال من الأحوال. ولما كان النص القرآني أيها الأحبة يخاطب النبي صلى الله عليه وسلم أصالة، وهو النبي المرسل منه عز وجل المؤيد بجبريل عليه السلام والمؤيد بجند من السماء، لما كان الله عز وجل يخاطبه أصالة وهو هذا حاله صلى الله عليه وسلم، فإن الخطاب لأتباعه من باب أولى. فإذا كان الله يقول للنبي صلى الله عليه وسلم وهو رسول الله الذي لم يكن عنده في انتصار الحق شك ولا طرفة عين، لم يكن عنده أدنى شك في أن الحق سينتصر في النهاية، ومع ذلك يصيبه هذا الهم وهذا الحزن صلى الله عليه وسلم. ويقول الله عز وجل له في القرآن: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فإذا كان هذا الكلام للنبي صلى الله عليه وسلم وهو رسول الله، فهو لمن بعده من باب أولى، لمن بعده من باب أولى، إلى الداعين إلى نهجه صلى الله عليه وسلم والقائمين على نشر سنته صلى الله عليه وسلم. هذا الخطاب لهم من باب أولى، فإن النص القرآني ولو كان قد نزل بخصوص سبب معين إلا أنه يعم، وهذه من القواعد المعلومة في شرع الله عز وجل وفي شرع العلماء ومنهجهم، أنه وإن كان الأمر نزل بخصوص حادثة معينة إلا أن النص عام للنبي صلى الله عليه وسلم ولمن بعده. وهذه الآية أو هذه الآيات وردت في عرض طرف من مواقف الأمم مع أنبيائهم، ومنهم هذا النبي صلى الله عليه وسلم. والله عز وجل يقول له: إنا لنعلم أنك تشعر بالحزن يا محمد والألم بسبب كفر قومك، وأن صدرك يضيق بسبب ما تسمعه من شرك بالله وتكذيب بالقرآن واستهزاء بك وبأتباعك صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن أصحابه. والرسول صلى الله عليه وسلم أيها الأحبة يعد نموذجاً للداعية الحي المتفاعل مع دعوته، فهو صلى الله عليه وسلم بشر يحزن إذا أعرض الناس عن دعوته ويفرح إذا آمنوا، وهو كذلك صلى الله عليه وسلم يغار على دينه، لأن الغيرة أو الغيرة علامة على الإيمان والتفاعل. ومن مظاهر ضيق الصدر الذي أشير إليه في مواطن أخرى من القرآن بقوله تعالى، يعني الله عز وجل أشار إلى هذه الحال التي تعتري النبي صلى الله عليه وسلم في أكثر من موضع في القرآن. فالله عز وجل يقول مثلا له، يقول: فلا تذهب نفسك عليهم حسرات. هؤلاء الذين رفضوا الحق وأبوا إلا أن يأخذوا مكانه الباطل، لا تذهب نفسك عليهم حسرات. ويقول الله عز وجل للنبي صلى الله عليه وسلم: فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. كل هذا أيها الأحبة يؤكد حقيقة كبرى، وهي تفاعل الرسول صلى الله عليه وسلم مع الأحداث. هذا التفاعل الذي كان يترجم بالألم والشعور بالحسرة وبخع النفس، وهو ما يشبه قتلها. فلعلك باخع نفسك، أي لعلك تعيش حسرة حتى لكأنك تقتل هذه النفس. كل هذا من النبي الكريم المؤيد بالوحي والمتيقن بنصر الله عز وجل. وما ذكرناه مؤثر واضح على التفاعل والمعايشة وحمل الهم والشعور بعظم المسؤولية. والمسلم الحي أيها الأحبة هو الذي يترسم خطوات نبيه ويسعى إلى تمثل منهجه صلى الله عليه وسلم، وهو مطالب بأن يعرض نفسه. أي أحد، أي داعية، أي إنسان يزعم أنه يسير على منهج النبي صلى الله عليه وسلم هو مطالب بأن يعرض نفسه على المسلك النبوي،
فإن ما أشارت إليه الآيات الكريمات يعد مقياساً لكل مسلم يقيس من خلاله مدى إيمانه وقوة تفاعله ومساحة معايشته لهذا الدين. هذا مقياس يحصل في كل عصر مما يستجر الألم والحزن ما الله به عليم. فأنت أيها الداعية، أنت أيها الخير، أنت أيها الصالح، أنت أيها المتقي، ما هو شعورك حول هذه الأحداث والأوضاع؟ ما الذي يتجلجل ويدور في قلبك وأنت تعيش هذا التكذيب وهذه المآسي شرقاً وغرباً؟ هل يشعر المسلم بضيق الصدر إذا نيل من الثوابت؟ هل تغمره الحسرة وهو يرى جموع الهالكين تعرض عن هذا الدين وتأبى إلا أن ترفع راية غير راية الحق؟ هل يكاد المسلم يقتل نفسه حسرة وألماً وحزناً على ما يرى من كفر صريح وإعراض عن الحق؟ إذا رأى المسلم في نفسه هذه الأعراض وهذه المظاهر أو رأى بعضها فليبشر نفسه، فهو على خير وهو في الاتجاه السليم حتى ولو كان صاحب تقصير. هذا الإنسان الذي يهتم ويغتم ويحزن لحال الإسلام والمسلمين في كل مكان، والله أنه على خير ولو كان صاحب معصية، ولو كان فيه شيء من التقصير عن مراد الله عز وجل. أما إذا بحث المرء في نفسه فلم يجد شيئا من هذا فيخشى أن يكون ميت القلب، فاقد الإحساس، عديم المسؤولية عياذا بالله. وليحذر من كانت هذه حاله، فقد ورد في الحديث، هذا حديث حقيقة مخيف، نسأل الله أن يجيرنا وإياكم، ورد في الحديث أن الله تعالى أمر الملائكة بتدمير قرية بأكملها وإهلاك أهلها بسبب المعاصي التي وقعوا فيها. فقالت الملائكة: يا رب إن فيها عبدك فلانا لم يعصك أبدا، كان مصلي قائم مسبح ساجد، كان ذاكر لله كثيرا، لم يعصك أبدا. فقال لهم تعالى: به فابدأوا فإن وجهه لم يتمعر في قط، أي لم تظهر عليه العلامات التي سبقت الإشارة إليها، وهو يرى الكفر والمعاصي والإعراض، أي لم يضق صدره ولم تذهب نفسه على ذلك حسرة عياذا بالله. وهنا يكمن الهلاك من حيث لا يشعر الكثيرين. هنا هو موطن الهلاك، عندما ينتهك هذا الدين وينتقص ويطعن في ثوابته وفي مسلماته، ثم هذا الإنسان لا يزيد على أن يحوقل، ربما حتى الحسرة عنده والألم يا إخوة لا تتجاوز لحظات يعيش فيها هذا الألم والحسرة لحظات، ثم لا يلبث أن ينسى ويتجاهل ويعيش حياته كما هي، دون أن تحدث هذه الأمور قرارات في نفسه ينبغي أن يتخذها كما هو وارد وظاهر في هذه الآيات. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. أي اعلم أنه تعالى لما ذكر قومه يسفهون عليه، ولا سيما أولئك المقتسمون وأولئك المستهزئون، قال له: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، لأن الجبلة البشرية والمزاج الإنساني يقتضي ذلك. فعند هذا قال له: فسبح بحمد ربك، فأمره بأربعة أشياء. أمر الله عز وجل النبي صلى الله عليه وسلم في مواجهة هذه العواصف في وجه الحق، أمره بأربعة أشياء. أمره بالتسبيح، ولنا وقفة إن شاء الله مع التسبيح، وأمره بالتحميد،
وأمره بالسجود وأمره بالعبادة. واختلف الناس في أنه كيف صار الإقبال على هذه الطاعات سبباً لزوال ضيق القلب والحزن. يعني كيف إذا حرص الإنسان على التسبيح والتحميد والسجود والعبادة يزول همه وغمه وحزنه. فقال العارفون المحققون: إذا اشتغل الإنسان بهذه الأنواع من العبادات انكشفت له أضواء عالم الربوبية التي لا يخرج منها شيء ولا يخرج عنها شيء، فالعالم كله مربوب لمن؟ لله عز وجل، عائد إلى الله عز وجل، هو المحيي وهو المميت وهو المتصرف في هذا الكون بأسره. ومتى حصل ذلك الانكشاف صارت الدنيا بالكلية حقيرة، وإذا صارت حقيرة خف على القلب فقدانها ووجدانها، فلا يستوحش من فقدانها ولا يستريح بوجدانها، وعند ذلك يزول الحزن والغم. وفي تفسير الإمام ابن كثير مبينا المعنى الإجمالي للآية الكريمة بكلمات عظيمة، فانظر إلى كلام ابن كثير وهو يفسر ويترجم معنى هذه الآية كما يفهمه رحمه الله. قال: وإنا لنعلم يا محمد أنك يحصل لك من أذاهم لك انقباض وضيق صدر لا يهيدنك، يعني لا يغوينك ولا يزيغنك، فلا يهيدنك ذلك ولا يثنينك عن إبلاغ رسالة الله، وتوكل على الله فإنه كافيك وناصرك عليهم، فاشتغل بذكر الله وتحميده وتسبيحه وعبادته. وما ذلك إلا لأن العبودية أشرف المقامات. فهذه الآيات إخوة تشير إلى أمرين، وكلام ابن كثير أيضا يشير إلى أمرين. يشير أولا إلى فرضية البلاغ والدعوة، هذه فرض على كل أحد أن يدعو إلى الله عز وجل ويبلغ دين الله تبارك وتعالى، كل بحسبه وكل بحسب استطاعته، على حسب ما يستطيع الإنسان. هذا وجوب على كل أحد، لا يستثنى منه أحد. بلغوا عني ولو آية. ما هو شرط أنك تصعد فوق المنبر وتخطب جمعة، ولا هو شرط أنك ترتقي منبرا وتلقي محاضرة. قد لا يكون هذا في استطاعتك ولا في مقدورك ولا في إمكانك، لكنك تستطيع أن تبلغ دين الله عز وجل بأشياء أخرى وبوسائل أخرى كثيرة. والله تبارك وتعالى لم يحصر تبليغ رسالته في طريق واحد أو في مسار واحد، بل هي طرق ومسارات، والإنسان الذي يريد أن يبلغ دين الله عز وجل يعرف كيف يبلغ دين الله تبارك وتعالى بالطريقة التي تناسبه وبالوسيلة التي تناسبه. أذكر يا إخوة أنه مر علي أحد الشباب قبل سنوات، يمكن هذا الكلام قبل حوالي 15 عاما، كان يحمل هم. ما هذا الهم الذي يحمله؟ قال أنا أريد أن أحاول أن أجعل الناس في أي مكان يكونون فيه يذكرون الله، في أي مكان، يكون في سيارته، في مدرسته، في وظيفته، في الشارع، في أي مكان يذكر الله. ولا زلت أذكر هذا الاسم الشاب إلى هذا اليوم. وبدأ يفكر، ثم وصل إلى حل. هذا الشاب يا إخوة ألتغ، لو وقف ما استطاع ولا أحسن أن يركب كلمتين فوق بعضها، ما يحسن يتكلم، لكن هذا هم مشتعل في نفسه، أريد أن الناس يذكرون الله. ماذا فعل؟ جمع مبلغا من المال، وهو من أسرة جيدة، وراح المطبعة وبدأ يطبع أوراق صغيرة لا تعدو 2 سنتي في 2 سنتي، وأحيانا 2 سنتي في 3 سنتي، فيها ذكر الله، فيها سبحان الله وبحمده، أستغفر الله وأتوب إليه، لونها أبيض.
ثم بدأ يوزعها بالمجان، وزعها على المدارس، وزعها على المكتبات، وزعها على جميع الدوائر. لا زلت إلى الآن أحيانا أذهب إلى بعض الأماكن فأرى هذه الملصقات موجودة إلى اليوم، مع أن صار لها 15 عاما لا زالت موجودة. تذكر هذه الملصقة أنها كانت هما لشاب ذات يوم، هذه استطاعته في ذلك الوقت، أنه أراد أن، وفعلا والله يا إخوة أني في تلك الفترة ما كنت أذهب إلى مكان إلا وأجد هذه الملصقات موجودة أمام عيني. أستغفر الله، أتوب إلى الله، أستغفر الله وأتوب إليه، الحمد لله، وغيرها من الأذكار التي جعلها في هذه الملصقات. فهو كان يرى أن الأمر في حقه فرض، لكن الوسيلة كانت لا يحسن إلا هذه الوسيلة فسلكها. الأمر الثاني، كما أن الله عز وجل فرض علينا البلاغ والدعوة، هو أيضا فرض علينا عبادته والقيام بحقوقه، وكلا الفرضين يتضمنان إشارة إلى فرض ثالث، وهو الصبر على الأذى واحتماله والمصابرة فيه. فهذه 3 فروض فرضها الله عز وجل على الإنسان حتى يلقاه: البلاغ والدعوة، عبادته سبحانه وتعالى، والقيام بحقوقه. هذين الأمرين افترضا وفرضا أمرا ثالث، ألا وهو الصبر والمصابرة على البلاغ والدعوة وعلى القيام بحقوقه حتى تلقاه عز وجل. وليس مؤثراً على هذا العموم أيها الإخوة كون الآية نازلة أصلاً في بيان أذى الكفار للنبي المختار صلى الله عليه وسلم، ذلكم أن في المسلمين ومنهم بكل أسف من قد يؤذي أخاه المسلم أذى شديداً، وفي التحذير من ذلك نصوص متعددة، منه قوله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، وكثيرة غيره. ولعل قول الله سبحانه: وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا، يلتقي هذا المعنى تماما بشمولية واسعة، بمعنى أن هذا الأذى قد لا يأتيك فقط من الكفار والمشركين، بل حتى قد يأتيك من أقرب الناس لك، قد يأتيك من أقرب الناس لك. فالنبي صلى الله عليه وسلم وصانا حتى مع هؤلاء كيف نتعامل. وقال الإمام الشافعي رحمه الله في الآية نفسها، قال: وأنزل الله عز وجل فيما يثبته به إذا ضاق من أذاهم: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك، ففرض عليه إبلاغهم وعبادته سبحانه. ورحم الله الإمام ابن القيم القائل في مفتاح دار السعادة، يقول: فليس الناس أحوج قط إلى شيء أحوج منهم إلى معرفة ما جاء به الرسول والقيام به والدعوة إليه والصبر عليه وجهاد من خرج عنه حتى يرجع إليه. وليس للعالم صلاح بدون ذلك، يعني لا يمكن أن يصلح هذا العالم إلا بالسير على خطى النبي صلى الله عليه وسلم، ولا سبيل إلى الوصول إلى هذه السعادة والفوز الأكبر إلا بالعبور على هذا الجسم. ويستفاد من هذه الآية الكريمة العظيمة أيها الإخوة فوائد جليلة، لعل أهمها: أولاً أن ضيق الصدر أمر طبيعي يقع في نفوس جنس الإنسان جميعاً، كائناً من كان هذا الإنسان، نبي كان أو من المستهدفين بدعوته صلى الله عليه وسلم ومن أتباعه. كيف وقد أصاب هذا الضيق أعظم إنسان وطئت قدماه الأرض عليه الصلاة والسلام، وما ذلك إلا بمقتضى الجبلة البشرية والمزاج الإنساني. الثاني، أي الأمر الثاني الذي نستفيد من هذه الآيات، وجود ضيق الصدر هذا أو الألم النفسي أو التحسر وما في معنى ذلك ومن جرائه لا ينافي الطبيعة البشرية أو النفس المؤمنة، ولو كانت ملتزمة بدينها مجاهدة لنفسها طائعة أمر ربها، فإنه من المقرر
أن ضيق الصدر يكون من امتلائه غيظا بما يكره الإنسان، بمعنى لا يظن الإنسان أنه إذا أصيب بهذا الضيق أن هذا ينافي الإيمان وينافي الالتزام وينافي المجاهدة للنفس، لا، بل هو ينسجم مع طبيعة السلام ورحمة الله، ينسجم مع طبيعة هذه النفس البشرية. فإن لا يمتلئ قلب الإنسان يا إخوة بهذا الحزن وهذا الهم وهذا الغم إلا إذا امتلأ قلبه غيظا بحصول ما يكره ولا يريد في هذا الواقع. فكيف إذا كان ما يكره هذا الإنسان أو ذاك مسلطا من سفيه لم يضبط نفسه، أو من جاهل لم يدرك ذاته، أو متطاول لا يتقي ربه، فإن ذلك سيكون أشد أثرا وأعظم وقعا ولا بد. فإذا كان ذلك طعنا في الدين أو غمزا في العقيدة أو تشكيكا في المصداقية أو كذبا وافتراء محضا خالصا فهو أشد بلاء وحالا وأعظم سوءا ومآلا عياذا بالله. الأمر الثالث من الفوائد أهمية التزام ما يعين على الصبر والاصطبار والمصابرة، والتي هي من أعظم ما تثمره الأعمال الصالحة المأمور بها العباد عموما وخصوصا، قولا وعملا واعتقادا. وقد جاءت نصوص القرآن الكريم بكل ذلك كثيرا وكثيرا جدا. ولذلك يقول الله عز وجل في كثير من الآيات، يقول: ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا. ويقول الله عز وجل: فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. هذه آية يا إخوة حقيقة لها أثر في النفس. هل تعلم لله سمي؟ هل تعلم له ند؟ هل تعلم له شريك؟ إطلاقا لا نعلم له لا سمي ولا ند ولا شريك. إذن اصبر على ما يصيبك في ذات الله عز وجل، فإنه لا شريك له ولا ند له ولا مضاهي له ولا كفء له ولا يقاس بخلقه سبحانه، ولا يملك أحد مهما علا شأنه ما يملكه سبحانه وتعالى. عنده خزائن السماوات والأرض، بيده مقاليد السماوات والأرض، أمره إذا أراد شيئا فإنما يقول له كن فيكون. فاصطبر لعبادته. فأبلغ كلمة الصبر هي أبلغ في الأمر بالصبر من اصبر. الأمر الرابع أي من الفوائد الإشارة إلى عدم الاهتمام أو المبالاة بالهجر العاطل أو الطعن الفاشل أو التكذيب بالباطل، فهذا كله حجج ضعيفة وأسلحة عاجزة ما تلبث أن تتهاوى وتسقط إذا صمد الحق أمامها، أو بمعنى آخر صمد أهل الحق بحقهم أمامها، فإنها لا يلبث هذا الباطل أن ينكشف ويزول. وجولة الباطل أيها الإخوة كم؟ ساعة، ساعة، وجولة الحق إلى قيام الساعة. أفلا يصبر الإنسان ويصطبر على ما يلاقيه في ذات الله عز وجل ساعة؟ نسأل الله يثبتنا وإياكم على الحق. هم الداعي إلى الحق، الهم الذي ينبغي أن تحمله أيها الإنسان الصالح المسلم، الهم الذي ينبغي أن تحمله هو هم الحق ولا شيء غير الحق. ولا تحمل هم شيء غير الحق، فإن الله قد تكفل بما سوى ذلك. بل إنك إذا كان همك بالليل والنهار هذا الحق، قضى الله عز وجل عنك كل شيء يهمك ويغمك، وتكفل الله عز وجل بكل ما سوى ذلك، بشرط أن يكون كل همك هو في هذا الحق. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق.
أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أمن لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون. أي إن الله الذي يهدي ويرشد إلى الحق أهل الحق أحق أن يتبع أمره سبحانه وتعالى. الأمر الخامس من الفوائد بيان العلاج ووصف الدواء الذي وصفه الله عز وجل وذكره لنا في هذا القرآن، ألا وهو التسبيح والحمد وذكر الله وطاعته سبحانه وتعالى وشكره وعبادته. إلى متى؟ إلى أن ينتصر الحق؟ لا، فلربما أتاك الأجل اليقين والحق لم ينتصر في نظرك كما تريده أنت، وإلا فالحق منتصر بثباتك، الحق منتصر بثباتك. ولذا قال الله عز وجل: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. إن الإنسان عندما يموت على الحق فهو منتصر أمام هذه الشهوات وهذه المغريات وهذه الفتن المتلاطمة والتي تعصف بالإنسان في كل مكان. موته على الحق هذا ثبات. قال: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين، دون تبديل ولا تغيير في هذا الحق ولا انسحاب ولا انهزامية. وهذا صريح ما ختمت به هذه الآية الكريمة من الأمر الإلهي المتنوعة دلالاته وألفاظه، أي أكثر من ذكر الله وتسبيحه وتحميده والصلاة، فإن ذلك يا محمد يوسع الصدر ويشرحه ويعينك على أمورك، كما في تفسير السعدي. وقال الإمام الطبري في تفسيره شارحا قال: فافزع يا محمد فيما نابك من أمر تكرهه منهم إلى الشكر لله والثناء عليه والصلاة، يكفك الله من ذلك ما أهمك. فإذا علمنا أيها الأحبة الأجواء التي نزلت فيها هذه الآيات وما تعرض له نبينا صلى الله عليه وسلم، أدركنا كم من الأسرار في التسبيح، كم من الأسرار في التسبيح. سأسرد لكم أمور ربطها الله عز وجل بالتسبيح، ثم بعد ذلك نكشف لكم ما معنى التسبيح، لأنه أحيانا فهمنا للتسبيح فهم قاصر. انظر مثلا إلى قصة يونس عليه السلام، حين يحدثنا الله تبارك وتعالى عن يونس وما كان فيه من غم من ظلمة الليل والماء وبطن الحوت. يقول الله تعالى سبحانه وتعالى: وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه، يعني ظن أن لن نضيق عليه. والله عز وجل قد ضيق بحكمته سبحانه وتعالى على يونس، كونه خرج من قريته ولم يستأذن المولى عز وجل في الخروج، ظانا عليه السلام أن الهلاك قد حسم في شأنهم، لأن الله عز وجل قال: أنذرهم 3 أيام إن لم يؤوبوا إلى رشدهم ويعودوا إلى الله خلالها، وإلا لحق بهم ما لحق بالأمم السابقة. فيونس عليه السلام بلغهم هذا الأمر وظن أن الأمر قد حسم في شأنهم فخرج دون أن يستأذن الله عز وجل في الخروج. وما من نبي أذن الله عز وجل بهلاك أممهم إلا واستأذنوا ربهم في الخروج من تلك القرى. يونس عليه السلام لم يستأذن لهذا الظن، قال: فظن أن لن نقدر عليه، يعني ظن أن لن نضيق عليه، فظن أن لن نقدر عليه فكان ما كان، فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له. شوف الفاء هنا، الفاء التي تفيد سرعة الاستجابة والمباشرة في الاستجابة، لكنه ليس أي تسبيح. جاء في بعض الأثر أن الملائكة عندما كانت تسمع التسبيح تقول: يا رب
تسبيح رجل صالح في مكان مجهول. يعني هذا الصوت معروف، هذا الصوت معروف، لكن لا ندري أين هو. الله عز وجل يعلم أين هو. قال: فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. انظر إلى تسبيح يونس ماذا فعل. وفي سورة الصافات يقول الله عز وجل: فلولا أنه، يعني هنا كشف لحال يونس عليه السلام. فلولا أنه كان من المسبحين، كان تفيد هنا أنه كان في الماضي من المسبحين، وتفيد أيضا أنه كان وما زال من المسبحين، فإن كان تأتي للماضي وتأتي بما زال. فهذا حال يونس أنه كان من المسبحين في الماضي، وهو حتى في هذا الضيق الشديد. وهذا ضيق، أنت لو تخيلت يا أخي هذا الوضع اللي كان فيه يونس عليه السلام، هذا وضع يذهلك عن كل شيء، يذهلك عن كل شيء. في بطن حوت، يعني هذا موطن الهلاك ومظنة الهلاك، في بطن حوت، من سيخرجه من بطن الحوت؟ وفي ظلمات البحر، وفي ظلمات الليل، الحوت ابتلعه في جوف الليل لا يراه أحد عندما ابتلعه. ومع ذلك لأنه عليه السلام كان من المسبحين استمر على هذا الحال وهو في بطن الحوت، استمر على هذا الحال وهو في بطن الحوت، بمعنى أن هذه الكربة التي مرت به والضيق والشدة التي وقع فيها لم تصرفه عن حال كان عليه. ولك أن تعيش نفس الموقف. مشكلتنا يا إخوة مع الأزمات أننا نتراجع، فمتى أصيب الإنسان بصدمة، أصيب بأزمة، بدأ يضعف في الصيام، يضعف في الصلاة، يضعف في الدعاء، يبدأ يشك، بل والله لربما بدأ يشك في مسلمات القرآن. لما يرى المسلمين يذبحون في سوريا ويذبحون في اليمن ويذبحون في العراق، ونحن يا رب يا رب يا رب يا رب، ثم لم تحصل استجابة سريعة لحكمة يريدها الله، وهي ولا شك حكمة غالبة. هو يبدأ: احنا يا رب بالليل والنهار يا رب يا رب يا رب ما استجبت لنا، أين أنت؟ فيبدأ يشك في موعود الله ولا يشك في نفسه. وهذا من العجب العجاب. أنت ليش ما تشك في نفسك أنت في أنك حرمت الإجابة لأنك لست أهلا لها؟ ليه ما تشك في هذا؟ لست أهلا للإجابة. أنت ما عرفت الله عز وجل إلا في موطن الشدة والكربة، لكنك لم تعرفه في موطن الرخاء. والله عز وجل يعلم أنه ربما لو كشف عنك هذه الكربة لعدت إلى ما كنت عليه. الله عز وجل لا يلعب عليه ولا يخفى عليه جوانب. الله عز وجل مطلع على كل شيء، وبالتالي ينبغي أن يدرك الإنسان هذه القضية وهو يدعو الله عز وجل. ليست المسألة مسألة أنك والله بكيت في نفس اللحظة ودعوت الله واستغثت وصرخت والناس وراءك ربما يبكون ويصرخون يا رب يا رب يا رب. طيب وانتهى رمضان، هذا يحصل في رمضان كثير، وانتهى رمضان، دورهم أهل القرآن وينهم في المسجد، دورهم أهل الصيام وينهم، دور أهل الصلاة ابحث عنهم وينهم. ليش يا رب في رمضان بس؟ هناك خلل يا إخوة، هناك خلل منهجي في فهم القرآن وفي التعامل مع الله عز وجل. وإلا فوالذي نفسي بيده لو علم الله عز وجل من الإنسان صدقه في توبته ورجوعه وصدقه وإرادته للثبات أن الله سينصره وسيعطيه.
فالله عز وجل يعلم صدق يونس، لأنه هو يعلم سبحانه حال يونس. هذه أكبر كربة وشدة مرت على يونس، هو يعلم حاله في وقت الرخاء وهذا حاله في وقت الشدة، الحالان تساويا، مسبح في الرخاء ومسبح في الشدة. فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فهل أشد من هذا الغم؟ ما في. ولو كان المجال يتسع لوقفنا مع هذه الآيات. في سورة الإسراء ابتدأت بالتسبيح لتسبحنا أو لتحدثنا عن أخطر صراع في الوجود، أخطر صراع في الوجود على الإطلاق، لتؤكد لنا أن مفتاح خوض هذا الصراع هو التسبيح. أي صراع يخوضه الإنسان ضد أعداء الدين والملة إنما مفتاحه التسبيح. وختمت بالحديث عن أهل التسبيح فقال: قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. وحدثتنا سورة الإسراء عما تعرض له النبي صلى الله عليه وسلم من ضغوط من المشركين، وقد طلبوا المعجزات من الآيات كفرا وعنادا. طلبوه أنه يصعد في السماء ويتخذ نفق في السماء، وطلبوه أنه ينزل عليهم كتاب يشوفون بأعينهم يرون بأعينهم حتى يصدقونه، يعني يريدون أن يعجزونه. والله الذي لا إله إلا هو لو أراد الله أن يعطيه هذه الآيات لا أعطاه، فقد أعطاه أعظم منها. لكن الله يعلم أن هؤلاء ما كانوا يسألون إلا كفرا وعنادا وتعجيزا، يبغون يعجزونه. وإلا فقد أتاهم النبي صلى الله عليه وسلم بمعجزات كثيرة وآيات كثيرة، والله قد تيقنوا أنه صلى الله عليه وسلم على الحق. والله لا يقاتل أهل الباطل أهل الإيمان وهم يشكون في أن هؤلاء ليسوا على حق، لا والله، بل إنهم يقاتلونهم وهم يعلمون أنهم على الحق، لكن هذا الحق أوغض صدورهم لأنه حارب شهواتهم وحارب رئاساتهم وحارب طغيانهم وفتكهم بالناس في مكة عياذا بالله. ولذلك الله عز وجل قال النبي صلى الله عليه وسلم: أجبهم جوابا بشريا، أنت بشر يا محمد، قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. وفي هذه السورة بالذات، أي في سورة الإسراء، يرد التسبيح 8 مرات، وفيها قوله تعالى: سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا، تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. أنا أتمنى أنك ترجع إلى سورة الإسراء وتربط كل الأحداث اللي فيها بالتسبيح. شوف أثر التسبيح في هذه الأحداث. زكريا عليه السلام لما واجه قومه بولادة يحيى، وطبعا ولادة يحيى بالنسبة لزكريا هذا إعجاز رباني، لأن زكريا قد بلغ من الكبر عتيا، وامرأته في الأصل عقيم لا تحمل، ما تحمل. ولذلك هذا كونه هو يولد له هذا ربما لا يكون فيه غرابة، لكن العجب أن يولد من امرأة عجوز قطعها الحيض وبلغت من الكبر عتيا. إيش بيقول الناس؟ يقولون جابه من أي مكان، هذا المولود أتى به من أي مكان، سيفتحون باب القيل والقال. ولذا بما أوصى الله عز وجل زكريا عندما يكثر القيل والقال والاتهام والطعن
ما وصية الله عز وجل لزكريا؟ قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا، واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. هذا العلاج اللي أعطاه الله عز وجل لزكريا في مقابلة القيل والقال في شأنه وفي شأن زوجته. وهذا تأكيد على ملء الوقت بالتسبيح، خاصة في مواجهة القيل والقال. يحدثنا القرآن أيضا عن تحصيل السعادة، ومن منا لا يريد السعادة والرضا. وسورة طه حدثتنا عن السعادة والرضا في مطلعها في قوله سبحانه وتعالى: طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. هذه أول قضية صدرت بها السورة. والله يا محمد ما نزل عليك هذا القرآن ليجعلك تشقى. إذن فمن عاش شقاوة مع هذا القرآن فهو لم يفهم هذا القرآن، ولم يحسن التعامل مع هذا القرآن، ولم يحسن التدبر مع هذا القرآن، ولا العيش مع هذا القرآن. لأن الله يقول: ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. إذن صدق الله وكذبت أنت فيما قد تظن وتتوهم. وفي آخرها يقول الله عز وجل: فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. وفيها أيضا: قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. وجاء بعد ذلك، لاحظ ماذا جاء بعد ذلك: فاصبر يا محمد، فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. إيش هذا السر العجيب في التسبيح؟ وعندما أخذ القرآن يحدثنا عن النصر، تريد تنتصر على أعدائك، ليس فقط يحدثنا عن النصر، بل يحدثنا عن النصر ويحدثنا عن المحافظة على النصر. ربط ذلك بالتسبيح، بل لا يكون نصر أو حفاظ على النصر إلا بالتسبيح والاستغفار. يستحيل أن تحقق الأمة نصرا في واقعها إلا بهذين الأمرين: تسبيح واستغفار. وإذا وقفت مع التسبيح عرفتم ما معنى تسبيح واستغفار. تسبيح يستلزم استغفار، لأن الأمران مرتبطان. إذا جاء نصر الله والفتح خلاص جاء، فسبح بحمد ربك، هذا القضية الأولى، سبح بعد حصول النصر، واستغفره إنه كان توابا. أي تلازم بين التسبيح والاستغفار إن شاء الله يأتي معنا. وفي سورة صاد قال تعالى: اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب. فكان من أسباب قوة الملك عند داود عليه السلام وفصل الخطاب والحكمة التي آتاه الله عز وجل إياها، كان من أسباب ذلك التسبيح التي كان يشاركه فيها حتى الجبال. طيب المعاصي، كيف أواجه المعاصي؟ عندما تقع في المعاصي تواجهك الذنوب وإغراءات الشيطان، فمنهج النجاة هو التسبيح، منهج النجاة هو التسبيح. فعندما قص علينا القرآن قصة أصحاب الجنة في سورة القلم، ماذا قال أوسطهم؟ ماذا قال؟ قال أوسطهم: ألم أقل لكم لولا تسبحون؟ أنا ما قلت لكم لولا تسبحون؟ لو أنكم سبحتم ما وقعتم في إيش؟ في هذه المعصية. قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين، ظلمنا أنفسنا بعدم التسبيح، ولذا وقعنا في هذه المعصية. أذان باقي؟ بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إذا أردت الحماية والوقاية والحفظ
فعليك بالتسبيح. يقول الله عز وجل: والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. وإذا أردت صبرا فليس أمامك إلا التسبيح. قال الله تعالى في سورة قاف: فاصبر على ما يقولون. كيف؟ قال: وسبح. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. وفي سورة الطور قال: واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم. وعندما أخبر ربنا الملائكة، هذا من العجائب في التأمل في القرآن سبحانه وتعالى، ما أعجب كلامه وما أروعه، لما أخبر سبحانه الملائكة أنه سيجعل في الأرض خلقا، سيجعل فيها خليفة، بين كيف قابلوا الإفساد بالتسبيح. شوف الملائكة ماذا قالوا: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. فالفساد وسفك الدماء يقابل بإيش؟ بالتسبيح، يقابل بالتسبيح. والتسبيح أيضا هو يكون لمواجهة الفساد في الأرض، فإما أن تكون من أهل منهج الإفساد وسفك الدماء، وإما أن تكون من أصحاب منهج التسبيح كحال الملائكة. ولعل السر في هذا كله أن التسبيح مفتاح تعظيمه سبحانه وتعالى وأساس توحيده وخشيته، بل التسبيح منهج حياة. ألا ترى في قولته تعالى في سورة النور، وهي السورة التي حدثتنا عن منهج النور في الفرد والمجتمع والحكم، فقال تعالى في وسطها: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. انظر إلى عجائب هذا التسبيح. طيب، إذن ما حقيقة التسبيح؟ هل هو أني أقول سبحان الله سبحان الله سبحان الله؟ هل هذا هو التسبيح المقصود؟ التسبيح هو اعتقاد، والتسبيح هو عمل، والتسبيح هو قول، وليس مجرد قول. فإن الإنسان قد يكون كثير التسبيح لكن قوله يخالف فعله. وكم في حياتنا من أمور نفعلها وهي تخالف مقتضاها. يقول أحد السلف: إني لا أعلم إذا تقبل الله مني صلاتي أو لم يتقبلها. قالوا: كيف؟ هذه أمور لا يعلمها إلا الله. قال: بلى، أنا أعلم. قالوا: كيف؟ قال: إن الله يقول إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، فإذا نهتني صلاتي عن الفحشاء والمنكر علمت أن الله تقبلها مني، علمت أن الله تقبلها مني. كلنا نصلي، ومع ذلك أحيانا قد تجد أنه لا علاقة لنا بالصلاة إلا مجرد الوقوف فيها، وإذا خرجنا منها عدنا إلى ما كنا عليه من تقصير وضعف وفعل لما قد يسخط الله عز وجل ويغضب الله تبارك وتعالى. إذن الصلاة تصلى لمقتضى معين، هذا المقتضى غير موجود، مع أن النبي صلى الله عليه وسلم كان من أسرار الصلاة أنه يريد أن يزول همه وغمه، ولذا كان يقول لبلال: أرحنا بها يا بلال. وكان يقول صلى الله عليه وسلم: وجعلت قرة عيني في الصلاة.
بل أنه ورد عنه صلى الله عليه وسلم أنه إذا حزبه الأمر واجتمع عليه فزع إلى الصلاة. إذن يرى أنها مخرج، يرى أنها نجاة، يرى أنه بمجرد دخوله في الصلاة سينتهي كل شيء. هذا الشعور لا يكاد يكون موجود عندنا. إذن فالتسبيح أيها الإخوة هو تنزيه الله تعالى وتعظيمه اعتقادا، إيذانا بالخضوع والعبودية له سبحانه وتعالى والإغراق في ذلك. إذن أنت عندما تقول سبحان الله فإنك تعتقد أولا ألوهية الله وربوبيته وعظمته ووحدانيته وما إلى ذلك، كما أنك تعتقد ضعفك وعجزك وحاجتك وعوزك له سبحانه وتعالى. هذا مفهوم من مفاهيم التسبيح، ينبغي أن لا ينبتر عن معنى التسبيح بل هو متصل به. يأتي بعد ذلك إذا أدركت أن الله سبحانه هو الواحد، هو المنزه عن النقائص، عن الشريك، عن الند، عن الضد، عن الكفء، عن السمي، هو الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، هو الذي بيده ملكوت كل شيء وعنده خزائن السماوات والأرض. إذا أدركت هذا خضعت له. هذا مفهوم من مفاهيم التسبيح، تخضع له خضوعا وتذل له عبادة وتغرق في ذلك، أي تكثر في ذلك. ثم يأتي بعد ذلك التصديق والتذكير الذي يكون باللسان، فأنت بلسانك تصدق ما تعتقده بقلبك وتفعله بجوارحك، كما أنك تذكر نفسك بهذا المفهوم، تذكر نفسك بسبحانه وتعالى، بوحدانيته تعالى، بقدرته. سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا، سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. أنت تذكر نفسك بهذا المعنى. فليست القضية يا إخوة فقط مجرد أن الإنسان يردد ويكرر لفظة التسبيح كالببغاء. مأجور، نعم مأجور، الأجر شيء والغاية التي من أجلها شرع الله عز وجل وندب لنا التسبيح شيء آخر. فنعم نحن نريد التسبيح، نريد الحصول على الأجر وهو نتاج للتسبيح، لكنه ليس كل شيء. ولذلك لما تستعرض القرآن والمنهج القرآني في التسبيح ستجد أن الله ربطه بكل شيء في القرآن. لا يمكن أن يكون الموضوع فقط مجرد لفظ يقال، إن لم يكن عقيدة وعمل وقول. فهذا أيها الإخوة ينبغي أن نتنبه له. ولذلك يقال لمن كان ماهرا في السباحة في الماء سباح ماهر، لأنه يغوص في أعماق المياه. وأنت هنا عندما تفهم هذا المعنى أنت تغوص في أعماق التسبيح وتغوص في أعماق العبودية لله. ولذلك لاحظنا أنه يرد في سورة الصافات التي حدثتنا عن تسبيح الملائكة تعظيما لله: سبحان الله عما يصفون، أي أولئك الذين جعلوا بينه وبين الجنة نسبا. وفي آخر السورة يأتي قوله تعالى: سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقد حدثتنا سورة الصافات عن الأنبياء وتعظيمهم لله تعالى وعبوديتهم له. ورأينا في سورة الفتح قوله تعالى: لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا. وفي سورة الواقعة يتكرر: فسبح باسم ربك العظيم. هذا كله يدل على أن التسبيح مفتاح تعظيمه. التسبيح مفتاح تعظيم الله وخشيته وتوحيده وعبوديته والصلة به. وإذا تحقق ذلك كله كان الإنسان موصول القلب بالله، واثقا به، متوكلا عليه، مستمدا القوة منه، منطلقا في الحياة بأقوى ما يكون. فهل التفتنا إذن إلى منهج التسبيح في حياتنا وأثره وعظم
أهميته. إذن قال فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. الأمر الأول قلنا هو التسبيح. الأمر الثاني التحميد، الحمد لله، وهذا أيضا يكون بالاعتقاد. فال هنا تجمع كل المحامد، هنا تجمع كل المحامد لله. كونك تقول الحمد لله أعظم من لو قلت حمدا لله، فإنك عندما تقول الحمد لله فأنت تجمع كل أنواع المحامد لله، ما علمت منها وما لم تعلم كلها تجمعها لله، لأنه المستحق للثناء كله سبحانه وتعالى. الحمد لله على أنه ربي، والحمد لله على عظيم أسمائه وصفاته، والحمد لله على أن هداني للإسلام، والحمد لله على أن جعلني من أهل السنة، والحمد لله على أن رزقني. على إيش تحمد؟ على ماذا تحمد؟ ماذا تقول وماذا تذر؟ ماذا تقول وماذا تذر؟ فهذا أمر ينبغي أن يستحضره الإنسان، وهو يقابل هذا الإعراض من الناس، ويقابل هذا الصدود من الناس، ويمتلئ قلبه حزنا وهما وغما، يسبح، يحمد الله، يعود إلى الله عز وجل عودا جميلا، ويكون من الساجدين. السجود كناية عن أمرين: كناية عن الإكثار من الصلاة، وهذا كان حاله صلى الله عليه وسلم، وكان يقول أفلا أكون عبدا شكورا صلى الله عليه وسلم. كان كثير الصلاة، بل وطويل الصلاة، حتى يقول ابن مسعود أو أظنه ابن مسعود عندما قال دخلت معه ذات ليلة فافتتح بي سورة البقرة يصلي في جوف الليل، يقول فقلت في نفسي لعله يركع عند منتصفها، قال فأتمها. يقول فقلت لعله يختمها ثم يركع، قال فافتتح سورة النساء فقلت لعله يركع، قال فأتمها، قال فقلت لعله يركع في تمامها، يقول فافتتح سورة آل عمران وختمها في ركعة واحدة. أفلا أكون عبدا شكورا صلى الله عليه وسلم. فالتسبيح هنا كناية عن كثرة الصلاة. ولما يجد الإنسان أنه في مقابل الهم والغم والحزن والضيق والكرب الذي يصيبه، لما يجد أنه يتراجع في مفهوم الاستقامة ومفهوم العبادة ومفهوم الصلاة، حتى أنه لا يكاد يدرك من صلاته شيء، فليعلم أنه بدأ يخطو خطوات في الانهزامية وخطوات في التراجع، وأنت لا تسير على المسلك الصحيح. الفتنة والبلاء إذا لم يقربك من الله عز وجل فقد أصابك. هذه خذها قاعدة: الفتنة والبلاء والمحنة والشدة والكرب إن لم تقربك من الله عز وجل مسافات فقد أصابتك، لأن الأصل فيها أنها تدفع المؤمن دفعا إلى الله، ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ثم قال بعد ذلك، بعد التسبيح والتحميد والسجود، أعطى منهج حياة كامل. بعد أن خص هذه الأمور عمم، قال واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. خلاص أنت مسبح، أنت عندك يقين في الله عز وجل، ثقتك بالله عز وجل كاملة وافية، صلتك بالله عز وجل عظيمة، تعلم أن الله تبارك وتعالى سينصر هذا الدين مهما كانت الشدة والكرب التي يمر بها أهل الإيمان في أي مكان. فوالله أن العاقبة لهذا الدين، والله أن العاقبة لهذا الإسلام، ووالله أنه سينتصر يوما ما. والقضية ليست قضية الانتصار من عدمها، فالمسألة محسومة شرعا، إنما القضية أنت ثبت ولا ما ثبت؟ هل أنت من الثابتين ولا من الناقصين المتراجعين؟ هذه هي القضية، وهذه أخطر القضايا، هذه أخطر القضايا.
كونه يصيبك هم وحزن وغم هذا أمر طبيعي، أمر طبيعي في النفس البشرية، كما قرر الله عز وجل ذلك في القرآن وقرره من حال النبي صلى الله عليه وسلم. لكن الأمر الذي ليس طبيعي وليس أمرا سهلا ولا ينبغي أبدا أن تغفل عنه هو أنك تتراجع، أو أنك تشك في موعود الله، أو في الثوابت، أو في المسلمات التي جاء بها القرآن وجاء بها النبي صلى الله عليه وسلم، وضحى بالغالي والنفيس، وضحى صحابته رضوان الله عليهم بكل شيء لأجل هذا الحق. ما تأتي أنت وتشك في هذه الأمور، لأن الفتنة عظمت، والبلاء اشتد، والخطب زاد، والمحنة تفاقمت، والإسلام في كل مكان يضيق عليه. لا ينبغي أبدا أن يكون هذا الشعور في نفس الإنسان المسلم. إذا استقرت هذه المعاني في نفسه فينبغي بعد ذلك أن يمتثل مفهوم العبودية في جميع جوانب حياته. قال: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. حتى يأتيك اليقين. ما هو اليقين؟ أن الإسلام ينتصر؟ لا، قد لا ينتصر في حياتك. النبي صلى الله عليه وسلم مات والدين لم يبلغ مشارق الأرض ومغاربها أبدا. النبي صلى الله عليه وسلم مات والدين لا زال في جزيرة العرب ما خرج. لم يرى النبي صلى الله عليه وسلم انتصارات الإسلام بعده التي كسرت أسوار روما وكسرى، ما رآها صلى الله عليه وسلم، لكن على يقين. وكان يقول لصحابة هذا الأمر ويؤكده أنه لن يبقى بيت مدر ولا وبر إلا ويدخله الله هذا الدين بعز عزيز أو بذل ذليل. حتى أن خباب يأتيه، كم باقي على الإقامة؟ باقي؟ طيب. خباب يأتيه يشكو له حاله. طبعا خباب كان له سيدة آذته في الله أشد الأذى، وتعرفون حباب كان صانع حديد وسيوف، كانت تأخذ الحديد فتحميه على النار حتى إذا احمر جعلته في ظهره، فلا يطفئ حرارة الحديد إلا ودك ظهره، شحم ظهره ينزل على الحديد فيطفئه. عذاب ما بعدها عذاب. فيذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم يشتكي، يقول: يا رسول الله ادعو الله لنا، ألا ترى ما بنا، ألا تستنصر الله لنا؟ فالنبي صلى الله عليه وسلم أجاب خباب بجواب هو منهج حياة إلى أن يلقى الله. قال: يا خباب، كان من قبلكم يؤتى بالواحد منهم فيمشط بأمشاط الحديد ما بين لحمه وعظمه، يعني ينتزع اللحم من على العظم، ما يرده ذلك عن دين الله. يعني احذر يا خباب أنك تتراجع شكا في هذا الدين أو في نصرة هذا الدين، لأنك تعرضت لابتلاء ومحنة، احذر. ثم قال: والله الذي لا إله إلا هو ليتمن الله هذا الأمر. المسألة ما هي مسألة انتصار، الانتصار محسوم، بس المسألة مسألة الثبات. ليتمن الله هذا الأمر حتى تسير الضعينة، أي المرأة من حضرموت إلى صنعاء لا تخشى شيئا إلا الله والذئب على غنمها، ولكنكم قوم تستعجلون. لا تستعجل، فإن لله حكما يريد أن يظهرها سبحانه وتعالى تتجلى لنا يوما بعد يوم في هذا الابتلاء وفي هذه المحنة. إنما المطلوب في مقابلة هذا الأمر هو أن تعبد ربك حتى يأتيك الموت. هذا هو اليقين، هو الموت. فالمطلوب أنك تحافظ على هذا المستوى من العبادة والحمد والتسبيح والصلاح والتقى والفرار إلى الله عز وجل حتى يأتيك الموت. هذا هو المطلوب، وهذا الأمر الذي بيننا وبين الله عز وجل، وهو الذي بين النبي صلى الله عليه وسلم وبين الله تبارك وتعالى. نسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا وإياكم الثبات على الحق إلى يوم أن نلقاه، وأن يلهمنا وإياكم رشدنا، وأن ينصر الإسلام والمسلمين في كل مكان، وأن يرينا الحق حقا ويرزقنا اتباعه، وأن يرينا الباطل باطلا ويرزقنا اجتنابه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.